ندير شمع. السلام عليكم شيرات، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا بخير. مرحبا بكم toujours chez boutique اصفهان. كيما وعدتكم شيرات باللي وين ما تكون كاينه حاجة جديدة وبلي même صوالح ما غاديش نجم نولي نصورهم لكم، الله غالب غادي نولي نديرهم لكم في les lives. donc تلايمونا كاع خواتاتي، راه كاين جديد. جبت لكم واحد les modèles روعه، هذوك déjà موفرتهم لكم قبل، عندي ملي دخلتهم وكملتهم وعاودت جبت. بصح شوالا انا كي نشوف حاجة بلي صاي جابو صوالحي نبغي نعاود نجيب لكم حاجة جديدة. انا بغيش نلبس لكم غير الصوالح اللي يقلدوني فيهم. donc ان شاء الله يعجبكم الموديل تاع هاد الخطرة. même ال modèle تاع هاد الخطرة الحمد لله سبحان الله ربي يمد لكل واحد على حسب نيته. خرجوا شابين، خرجوا top، même في la qualité، في الخدمة، في la finition، في كلشي. تعرفوني انا déjà بلي نخدم لكم حاجة top ولا ما نجيبش. en attendant تاع اللي تتلايمونا الشيرات، المحل راه متواجد بوهران Les Castors من جهة la mairie. رقم الهاتف 0781 96 41 25. بالنسبة للتوصيل متوفر ل 58 ولاية. المسابقة الرمضانية رانا دايرينها لكم شيرات وما زالت متواصلة. قلت لكم باللي الاعلان عن الفائزه مع الاواخر تاع شهر رمضان الكريم، الله يحيينا ان شاء الله. تما نقول لكم شكون هي اللي تربح. شروط المشاركة في المسابقة انك تكوني abonnée في la page وطاغي وت inviter les amis تاوعك باش حتى هما يديروا abonner في la page، تبارطاجي لنا les publications اللي رانا نحطوهم. وكاينه نقطة مهمة ناكد عليها، اي publication تبارطاجيها خاصك ديري لها capture، بمعنى اي partage ما ديريلهاش capture ما غاديش نجمو نحاسبوه. صاي شيرات، و bien sûr ديري les j'aime وديري les commentaires في كاع les publications، ومن بعد نحسبوه ونشوفوا شكون اللي كان عندها بزاف تاع les partages، و bien sûr شكون اللي كانت تحقق كاع الشروط منهم انها كانت دير les j'aime وكانت دير les commentaires et tout. ونقول لكم الاعلان عن الفائزه. الفائزه غادي تربح خاتم من ذهب. صاي الشيرات، الفائزه تربح خاتم شابه، une belle bague من عند بوتيك اصفهان. جايبين لكم غرازيلا شيرات، ماشي local ولا هذاك الذهب تاع المعاود ولا ال cassé ولا خاتم غرازيلا. المهم خواتاتنا تلاموا لي كاع، بارطاجوا لنا هذا ال live على اوسع نطاق، طاقوا لي حباباتكم وخواتاتكم وصحاباتكم اللي مازال ما شراتش العيد، اللي راهي تحوس على موديل كيما هذا اللي غادي نديروه لكم اليوم. ال live تاع اليوم غادي ندير لكم فيه صوالح تاع المغرب الشيرات، بمعنى كل ما عندها علاقة بالمراكشيات ولا بالبدعيات. المهم حاجة تاع اللي تلبسوها في الدار. هادو les modèles الشيرات، الحاجة اللي شابه فيهم واللي مليحة انك كاين بزاف تاع لي نهار العيد تقول لك انا جو عندي la famille في الدار، ما نجمش ندير قفطان، ما نجمش نلبس حاجة ثقيلة وحاجه chargée، نبغي حاجة شابه و rythme واللي ما تغبنيش في الدوار وتكون classe. donc الشيرات هادو les modèles، الحاجة الاولى شابين و classe، الحاجة الزوجة وافيين c'est-à-dire جايين لباسين، الحاجة الثالثة مستورين حتى ويكونوا عندكم بزاف تاع la famille والدعوة تكون مخلطه et tout. كاين اللي تبغي حاجة مستورة ولا حاجة les manches تاعها طوال. هذا الموديل شيات كيما راكم تشوفوا جاي في ال large، ما يبينش la taille و en même temps جاي شباب parce que style كي شغل هكا رايح في ال large جبلية كيما نقولوا حنايا. les manches تاعها حتى هما طوال، تما تنجمي تزيدي معاه فولاغ، وثاني جاية pratique شابه و pratique. مرحبا بكم كاع خواتاتنا، هيفاء صحة فطورك، ام ياسر، حورية، مرحبا بكم كاع خواتاتنا. الحانوت حانوتكم. donc هذا الموديل الشيرات نبداو بسم الله على بركة الله. راني مفرط لكم فيه شحال من couleur disponible. هذا ال orange بيتيها واحد ال orange شابه اللي قالهم يشوفوها portée. الشيرات les modèles كيما راهم واصليننا ما قدريش الوقت باش نحددهم، بصح من غدا ان شاء الله باذن الله نتوما كي تجوا للحانوت تتلاقونا. حددنا لكم les modèles وتتلاقوهم شابين. المهم هادو les modèles اللي كنتم تشوفوا فيهم ما راهمش محددين، كيما رانا نقلعوا من البوكات كيما رانا نلبسوا لكم باش تشوفوا les modèles portés. شوفوا لي الشيرات هذا ال orange اللي غادي نديرها لكم دروك شحال شباب، يا درا الشيرات هذا ال orange شحال شباب. شوفوا لي la couleur، شوفوا لي شحال هكا جاية ضاويه، شحال شابه للعيد، حاجة متبدله. شوفوا الموف كيفاش راه خارج فيها. يا درا الشيرات قولوا لنا رايكم، عطونا رايكم في هذا الموديل. المهم راه disponible plusieurs couleurs، même غادي نحطوهم لكم من بعد في publication، شوفوهم portés، نشوفوهم en vidéo. Disponible الشيرات les couleurs. عندنا هذاك le vert pistache، عندنا l'orange، عندنا le noir. Bien sûr ال noir ما نجموش نتخلاو عليه وما نجيبو لكمش، parce que دائما كاينه اللي تبغي ال noir. جيبي لي les cintres. دوك نديرهم لكم في les cintres الشيرات. كاين ثاني هذا le rose poudre. ام اولادي، صحة، الله يسلمك، صحة ثاني كي راكي. كاين ثاني هاد le rose poudre الشيرات، شوفوا شحال شباب بهذاك le rose اللي جاي رايح الموف. هذه ثاني couleur جاية ضاويه. المهم انا نخلط لكم les couleurs، c'est-à-dire كل وحده وتشوف la couleur اللي توالم البشرة تاعها واللي ما عندهاش bien sûr في صوالحها. كيف نديرهم لكم في cintres الشيرات، صبروا علينا دقيقه. شوفوا لي ثاني هاد le vert royal، يا درا الشيرات، يا درا le vert royal شحال شباب. شوفوا الطرزه الشيرات كي دايره، on dirait باللي الموديل كي شغل راكي لابسه رنده، الخدمة تاعه comme si راكي لابسه رنده. شوفوا لي شيرات الخدمة كي دايره، شوفوا on dirait راكي لابسه رنده، alors que هي مراكشيه. الخدمة ب la broderie كيما راكم تشوفوا، ما راهاش محده شيرات، و la qualité تاع ال tissu تاعهم بزاف شباب. ال tissu نخدمو لكم بالكريب، حاجة في ال premier choix، ما نخدمو لكمش حاجة تاع، كون عارفين هذوك السواقيين، ما نخدمهمش الشيرات. يا نجيب لكم حاجة شابه يا ما نجيبش. شباب بزاف، شكرا، الله يحفظك، يهبلوا، صحيتي هيفاء. شحال le prix؟ Les prix مازال ما درناش الشيرات، parce que هذا وين رانا عندك نطردقوا قدامكم. قبيلة قبل الفطور الله غالب كنا لاهيين مع السلعة اللي كانت déjà كاينه قبل. هذا وين راهم كاينين، صورنا لكم اللي نجمنا نصوروهم، ودوك نحط لكم les prix بعدا. غير نكمل هذا ال live ونشوف شراهم مقيومين et tout وندير لكم les prix. عندنا هادو شحال من couleur؟ خمسة. خمسة تاع les couleurs. شيرات هذا الموديل جبت لكم فيه خمسة تاع les couleurs. Ça y est، ديروا توصيل مستغانم، واه اختي توصيل لكاع les ولايه. مرحبا بكم، ربي يوفقك، الله يحفظك، شكرا. شيرات كيما راكم تشوفوا عندي خمسة تاع les couleurs في هذا الموديل. كاين هذا le vert pistache، كاين le vert royal، كاين le noir، كاين le rose poudre، وكاين l'orange. Ça y est شيرات فيه خمسة تاع les couleurs، خمسة تاع les couleurs. اللي فيه اللي عجبها الموديل دير capture، بعثوا لنا في ال privé ولا عيطونا في التليفون، رانا نجاوبوا على كاع les appels وعلى les messages. مرحبا بكم شيرات. شوفوا ال orange، ال vert pistache، le vert royal، عطيني شوفي هذيك هادو، وكاين le rose poudre، وكاين le noir. Ça y est شيرات في هذا الموديل عندي فيه خمسة تاع les couleurs. اي اللي عجبها دير capture وبحثوا لنا، ما كاينش كاع مشكل. Ça y est شيرات هذا الموديل جاي يلبس من هذيك L، XL، 2 XL، يلبس لك 3 XL على حسب ما تشوفي. لبس واحد XL. Parce que عندنا اللي تكون 2 XL تلبس حتى لهذيك 3 XL. هو الموديل كيما راكم تشوفوا فيه الشيرات ما عندهاش les épaules هنا الفوقه تاع اللي تقولي لي بلي جاني عريض ولا جاني ما على باليش. الموديل هو يتلبس عريض، ما يجيش sur taille، يليق les épaules يجوا طايحين كيما راكم تشوفوا ويجي مراوح، parce que هذا déjà موديل تاع صيف. ما تعلقوش بالايموجي الكبير يهبط ال live. شكرا على النصيحه، الله يحفظك. Les prix شيرات في ال privé، اللي عجبتها اي حاجة دير capture تبعتنا في privé، مرحبا بكم. ديري لنا الموديل زوج. كاين ثاني موديل واحد اخر شيرات، دوك نزيدو نديروه لكم. سيدي جيبي لنا فردوس، سيدي جبدي لنا les cintres حمبوك يا عمري. كاينه واحدة اخرى ما نجبدها لك، ما على باليش فين درتيها. شيرات التوصيل متوفر ل 58 ولايه، نتعاملوا مع ياليدين يجيبوا لكم حتى الباب الدار الا تبغوا. بالنسبة رقم الهاتف 07 81 96 41 25. المحل متواجد بولاية وهران، Les Castors، من جهة la mairie. بالنسبة للي راهم يجوا ما راهمش يعرفوا، شوفوا الشيرات اللي غادي تجوا على ال commissariat تاع ال dixième، رانا déjà دايرين لكم فيديو راها à la une في la page من ال commissariat تاع ال dixième حتى للحانوت، ورانا ثاني مخلين لكم le lien تاع Google Maps اللي يجيبكم حتى للحانوت، ثاني راه à la une في la page، تدخلوا تتلاقوا تكليكوا فيه يجيبكم حتى للحانوت. الشيرات ندخلوا لهذا le deuxième modèle تاع اللي جاي style berbère كيما راكم تشوفوا. هذه الطرزه اللي راهي هنايا راها شغل هذا le style berbère راه tendance ثاني عاود، ولا كيما ما نجموش كيما بالك كيما ال Hermès وكيما ال Van Cleef. المهم في المراكشيات راه عندهم هذا le style berbère راه très tendance. بالفتله مخدومة الشيرات، الفتله الحرة ماشي فتله تاع شكيلها كلها، فيها هذيك السفيفه والعقيدات. هما العقيدات عندهم حاجة ضرورية يديروها. Donc شوفوا لي شيرات هذا الموديل ثاني شحال شباب، disponible ثاني فيه les couleurs. خليتهم والله. Est-ce que جبت النص؟ خليت النص، معليش. شوفوا لي شيرات، كاين الموف وكاين le vert royal. Orange ثاني وكاين. راه كاين فيها l'orange وكاين شي ثاني شي باقي باقي. الاخرى نسيتها. بيج لا. واه، je pense. الشيرات، هذا كيما راكم تشوفوا شابين، هادو تقدري تخرجي بيه نهار العيد. هي زعما الخرجات شيرات، ما هذا الموديل ما ننصحكمش به بزاف. هذا زعما يروح beaucoup plus تاع دار، تحطي قهوه، يجوا عندك ضياف، زعما présentable، ما يحشمكش. بصح شا ولا خرجه، مانيش عارف، زعما لو كان تكون غير خرجه في l'auto، واه راني معاك، ديري فولا قيسي غير هكاك وتجي خارجه. بصح زعما تاع اللي تخرجي، هادو مش كيما les modèles تاع اسبيرا وكاع الاخرين. واه راني معاك، تاع تنجمي ديري فولا وخرجي، زعما تكوني présentable. بصح هادو شويه، هادو انا زعما je préfère يقعدوا غير للدار. نصيحة الشيرات، تعرفوني بلي هذا الراي تاعي المتواضع، تنجموا ديروا عليه، تنجموا ما ديروش. Donc شيرات، les tailles فيهم قلت لكم يلبسوا من L حتى ل 3 XL على حساب الموديل وعلى حساب شكون عندنا فيه disponible. ان شاء الله يكونوا عجبوكم. بالنسبة لهم يسقسونا على صوالح تاع الترك، غادي يزيدوا يدخلوا ثاني باذن الله على ايامات هكا ان شاء الله، وسيمانه هذه ان شاء الله باذن الله يكونوا كاينين ثاني les modèles واحد اخرين. Même هذوك les modèles تاع 8000 دينار شيرات اللي قلت لكم كملوا، غادي يعاودوا يدخلوا ان شاء الله. Donc مرحبا بكم كاع خواتاتنا، بارطاجوا لنا هذا ال live le maximum. عباية قصدك ملايه اختي؟ كاين ملايات، oui كاين ملايات، كاين جلابات، كاين les caftans، اي حاجة تسحقها المراة الجزائرية بصفة عامة راه disponible عندنا، من الخمار ورواحي. عندنا les foulards تاع الكشخه، عندنا les châles اللي نحطو هكا فوق الكتاف، دوك لقدنا الوقت نزيدو نديروهم لكم. المهم راهم عندنا شيرات les modèles، تالمو راهي كاينه السلعه، ما راناش نجمو نلحقوا نصوروها لكم كاع، على بها رانا نديرو لكم les lives. شيرات ثاني هاد الحبة تلاقيناها مودره مع السلعه، donc عاودنا جبناها. ما عرفتش الا كنا مصورينها من قبل مع les modèles الاولى ولا لا. المهم راهي كاينه. اختي راكم حاليا رانا دايرين live، اختي صبري علينا واحد الربع ساعة الا راكي عند الباب، ولا مازال ما لحقتيش ديري حساب ربع ساعة ولا نكونوا حالين. Donc شيرات راه disponible عندنا هادي، دوك نزيد لكم deux couleurs واحد اخرين فيها. راها باقية شيرات هاد la couleur، راها باقية هاد البوغدو هنايا جاية بوغدو، وراها باقية هاد ال beige بال rose. Ça y est خواتاتنا راه disponible هادو ثلاث حبات. الخدمة شوفوا شيرات la broderie ماشي مكرشه، اكدوا لي على الخدمة كي دايرة. شوفوا la finition، اكدوا لي على la finition، شوفوا la finition. الكراب يرقص وحده الشيرات، الكراب اللي راكم تشوفوا فيه يرقص وحده، ما رانا دايرين لكم فيلتر ما حتى حاجة. شوفوا هما دايرين فيهم les tailles، بصح هذوك les tailles زعما كي غادي نقول لكم زعما رايحين في standard. Par exemple هذا الموديل هي لابسات هذا standard، هذا ما فيهش les tailles، والاخرين دايرين فيهم les tailles بصح شاولا ماشي des vraies tailles، زعما هما غير دايرينهم وصاي، بصح زعما يلبسوا قلت لكم من هذيك L XL 2 XL، وكاينين وحبات هكا مودرين اللي يلبسوا حتى 3 XL. Ça y est خواتاتنا، parce que من رايحين في ال large ما دايرينهمش les tailles، ما تقدروش تعرفوا لا كان هادي ولا هادي. Donc لزي شوية اللي عجبها الموديل شي دير لنا capture، ومرحبا بكم. راهو طريق عندك هذيك la robe noire اللي طلعتوها التالية مازال disponible؟ والله ما على بالي وين هانو اختي اللي طلعناها التالية. بحثي في la page دوك يجاوبوك les admins. سلعتكم ما فيهاش شك. كبرياء امراة، الله يحفظك اختي، بارك الله فيك، والله شهادة نعتز بها. انا déjà نبغي نخدم لكم شيرات على الصدق والمصداقيه تاع الحانوت وتاع الصفحة، باش كي تشري لينا حاجة تعاودي تشري لينا خضرة جاية ما تلاقيش زعما. المهم كيما تشوفي هذيك الحاجة كيما توصلك ولا توصلك خير من اللي شفتيها، بصح باش توصلك قل من اللي شفتيها هذه حاجة impossible، parce que هادو صوالح راهم امانه عندنا شيرات. الله يبارك في رزقكم وصحتكم ومالكم يا رب، امين يا ربي، ولك بالمثل ان شاء الله. شيرات غادي ندير لكم دروك ثاني واحد الموديل هذا تنجموا تخرجي به، هذا اللي تنجمي تخرجي به، دوك نوريه لكم. شوفوا لي شيرات هذا الموديل، هذا تنجمي تخرجي به، هذا الموديل تنجمي تخرجي به، تنجمي ديريه نهار العيد تعيدي به، كيما تنجمي ديريه هكا خرجات خفاف، كيما par exemple تكوني jeune fille هذا officiel تنجمي تخرجي به عادي، زعما ماشي داك المستور ماشي مفضوح، الكراب تاعه شباب، ديري لا فولاغ في ال simple ولا وانتي جيتي top. شفتوا لي شيرات؟ مرحبا بكم كاع خواتاتنا، ميرسي على ال partage، merci على les commentaires. ميرسي على اللي راهم يتفاعلوا معنا في ال live، شكرا جزيلا. الشيرات انا مخلين لكم ثاني le lien راه épinglé في la page. غادي ندير لكم يدي باش تجيب لكم les couleurs اللي ما باقي لنا في هذا الموديل. الشيرات هادي راه باقي لي فيها هاد الكروفيت، راه باقيت لنا هاد la couleur ال crevette اللي راكم تشوفوا فيها هنايا، crevette بال mauve. راه باقي هذا ال jaune. ال jaune بال noir، شغل ماشي jaune، جاي رايح للموطارد، جاي ما بين ال jaune وما بين الموطارد. هذاك ال jaune اللي جاي شباب، ماشي هذاك ال flashant. هذاك جاي هذا بال noir كيما راكم تشوفوا. وراه كاين تاني هذا ال bleu nuit بال rose poudre ولا rose bébé. المهم هاد la couleur كيما راكم تشوفوا فيها، هذه هي la couleur تاعها. اللي بغى الحطه عند اصفهان المحطه، الله يحفظك اختي، شكرا. صراحتك top وراني شاريه عليك، ما راكيش غلطه في هضرتك، غسلي وعاودي top top. الله يحفظك ام اولادي، بارك الله فيك، شكرا. شوفوا لي شيره ثاني هذه la couleur، هذه ما جات gris ما جات marron، ما نشوف كي دايره. المهم هذه واحد la couleur جاية مخلطه، بصح شواله جاية بزاف شابه، و en même temps جاية بهاد le bleu. شوفوا ال bleu تاعها شحال شباب، ودايرين لها هاد اللقطة هنايا. العفسة الصغيره. bleu. bleu هذا. المهم شيرات هاد la couleur اللي راهي تبان لكم، ما عرفناها لا bleu ولا بانت لي bleu، un bleu بصح ماشي un bleu ciel، ماشي un bleu clair، واحد ال bleu جاي مانيش عارفه كي دايرة. المهم الشيرات كيما راكم تشوفوا فيها، donc راه فيها خمسة تاع les couleurs. صاي الشيرات، les tailles قلت لكم راها في standard، تلبس من هذيك L حتى ل 3 XL. اللي عجبها الموديل الشيرات تعيشي تقدري تورينا اللي راكي حاطتهم فوتو في la page. اختي اللي راهم فوتو في la page راهم في la page، ولا كنا déjà درناه في ال live. تما هذا ال live راني باغي نخليه للسلعة تاع راني باغي نديرها اليوم باش ما تتخلطش السلعة، وكل واحدة اللي تكون تحوس على حاجة تتلاقاها في هذاك ال live. صاي شيرات، شفتوا لي les couleurs تاع هذا الموديل. دوك راه باقي واحد الموديل واحد اخر. شولا سمحوا لنا شيرات، جيبي les couleurs هذوك الزاوجين. كاين واحد الموديل ثاني مالح. C'est bon ça. عرفتها. لا ما عنديش. You are welcome. Les couleurs سينما تاع الحيط، راني نجيب لكم les couleurs تاع الصيف الشيرات، نبغي نبدل لكم. زعما هي ال noir كاع كاين كاع الاخر، بصح شوالا les couleurs هادو تاع الصيف شغل ما تندموش عليهم وتستغلوهم. même جاية couleur باردة. اش قالت لي هذا ال bleu اللي تبغيه انت؟ ايوا اللي نبغيه انا، بصح شوالا ما رانيش عارفه la couleur نيشان كيش نسميها لهم، على باليش. صحة فطورك، je suis là غزلان، صحة فطورك اختي، مرحبا مرحبا. بغيت نضحك ساعات نجم خليه بلا حزام، ما تزيري في روحك كيما هكا. شيرات هذا الموديل اللي غادي نديروه دروك، هذا ما ننصحش به. شغل قاعد تشوفوا تكمل نيشان باش نقعد نعطيكم نوصفه لكم وصف direct. لا ماشي كيما كنت متخيله، لبسه شباب. صدميه غير تصدمي. انت اختي خرجتي لي خرجه خلعتيني. واش دايرة في الحزام ديال التقلب؟ J'adore والله لا شباب. شيرات عطوني رايكم في هذا الموديل حامبوكم هذا بالذات، نسحق رايكم فيه parce que des fois يختلفوا العلماء في المحل على بعض الموديلات. Donc عطونا رايكم في هذا الموديل شيرات. هذا لهذيك اللي تقول لك انا نبغي حاجة عريضة بصح شولا نبغي نبين شوية la taille، تقول لك انا ما نبغيش حاجة رايحة direct في الكيل جبلية، نبغي حاجة اللي نجم نتحزم عليها. كاينه اللي تبغي تتحزم، انا وحده من الناس نبغي نتحزم شيرات، نحس في شغل هكا، نحس بالاناقه كي نتحزم. بصح شوالا ماشي كاع les modèles يجي عليهم الحزام كيما هذا الموديل الشيرات. شوفوا كيفاش جاي رايح كي ال papillon، les manches تاعها عراض وفيه هاد العفسة هنايا تاع الحزام. كان عندنا واحد الموديل كيفاه ما فيش الحزام، هذاك ما بقالناش، ما جينا نديرو لكم في ال live ما بقاش. بصح هذا تاع الحزام راه باقي لنا شيرات. شوفوا راه disponible عندنا في ال vert كيما راكم تشوفوا. العقيدات خاد منهم لهنايا حتى للنص تاع حتى عند le ventre. ال broderie تاع الورده الكبيرة كيما راكم تشوفوا، الورده تكون كبيرة وتبدا تصغر. جاي عريض جاي rythme. هذا ثاني موديل شباب الشيرات تاع العيد تاع اللي تنجمي دوري بيه، كي شغل حاجة مستورة وشابه للعيد. ديري شويه. سمحونا الشيرات، غادي غير تجبد لي les couleurs تاوعه نوريكم شراه باقي لي. هذا الشيرات، هاد le vert royal راه باقي لنا فيه. شوفوا، ديروا capture اللي بغات دير. شيرات، هاد الحزامه اللي راكم تشوفوا جاية طويله، وكاين اللي تبغي تلبس حاجة بلا حزامه، تنجمي تلبسيه بلا حزامه. هذا عنده عقلية كي القفطان. راكم عاقلين هذاك الموديل الاول اللي درناه لكم جاي كي ال caftan وكاع قعدتوا تسقسونا عليه et tout. donc هذا شيرات، هذا واحد اخر شو ولا هذا جاي رايح هذا رايح في ال chauve-souris. شوفوا لي شيرات les couleurs اللي فيه. راه disponible هذا البوردو، هذا اللي راه هنايا بال bronze، un bordeaux بال bronze. ça y est، شفتوا الشيرات، راه كاين هاد ال crevette بال doré، un crevette بال doré شيرات، وراه كاين هذا ال moutarde. ça y est، راه disponible ربعه تاع les couleurs. هادو هما اللي بقى. واحد هما. راه disponible ربعه تاع les couleurs شيرات في هذا الموديل. اختي، رانا دايرين live، صبري علينا واحد 10 minutes هكا، دوك نحلو ان شاء الله باذن الله. عندنا الملايات. اختي مرحبا بك، سرحتك ما شاء الله، نتبعك بزاف، بصح عمري ما شريت عليك اختي، الله غالب ماشي مقدور. ان شاء الله اختي تشري حاجة ما خير من صوالحنا كاع، ربي يقدرك اختي ويفتحها عليك ان شاء الله. تاعش هاد المسابقة اللي رانا دايرينها؟ تبعي ال live من البداية اختي تفهمي هاد المسابقة تاعش، parce que شرحنا الشروط في البدايه. شيرات، شفتوا لي هذا الموديل و les couleurs اللي راهم باقيين لنا فيه. donc هادو هما، ان شاء الله يعجبوكم. نديروا لهم هادو ولا هادو خلوهم واحد؟ قري، مازال ما شنو ما كملتيش؟ شنو باقي؟ اي صح، راهم عندك وحدين داخل ونجبدهم لك. شوفي، ديري هذاك اللي راه باقي من ديك الحبات اللي نوروها لك تاع العقيدات. ثواني، لا مازال. قاري 2 دقائق. بدعية ولعبتها قفطان. هايوه، هذه شغل بغات تكمل قرايتها بصح ما طارتلهاش، هي دارت غير formation، هذه ما دخلتش الجامعه. قاعد تشوفوا الشيرات، نزيد ندير لكم ثاني واحدة الموديل. هذه الحبة التالية فيه ياك؟ هذه الشيرات الحبات التسواله اللي راهم باقيين لنا. donc باش ما نبقاش نصور فيهم ونضيع الوقت، نربحه في وقت في صوالح واحد اخرين اللي عندنا منهم. هادو غادي نديرهم لكم غير هكا في ال live، واللي بغات تجي للمحل ثاني مرحبا بها. تنجمي توري لي الملايه حبيبه اختي؟ رانا دايرين live spécial غير تاع ملايات. دخلي في la page دوك تتلاقيه، تشوفي كاع الملايات اللي راهم كاينين. اللي عجبتك ديري لها capture ورسلي لنا، اللي راها disponible نعطوك le prix، واللي كملت الله غالب. مرحبا بك اختي فاتي. قالت لي وين حله؟ رانا في وهران اختي، les Castors من جيت la mairie. وهران les Castors من جيت la mairie. كي تجي جاية 07 81 96 41 25، عيطي لنا، مرحبا بك. ولا رانا دايرين لكم ال lien راه à la une في la page، ورانا دايرين لكم ثاني فيديو راها في la page، شوفوها تجيكم تاع الحانوت. شيرات، كاين ثاني هذا الموديل، هذيك شغل جاية بدعية بالطرز الفاسي، بدعية بالطرز الفاسي. الشيرات، شوفوا، انا الحاجة اللي toujours نبغي نوريها لكم شيرات ونبازي لكم عليها، انه les modèles اللي نخدمهم لكم ما فيهمش التكراش. c'est vrai que فيها الطرز بصح les modèles ماشي مكرشين. راكم تشوفوا، c'est-à-dire الخياطة كي خيطوها على الموديل ما يتكرش. و en même temps بالعقيدات، شوفوا الخدمة اللي راهم دايرينها هنايا، شوفوا العقيدات هنايا، و en même temps شوفوا لي هنايا les manches. هاد الحاجة اللي شابه فيه c'est que ما جايينش les manches تاوعه قصار الفوقه، les manches ما جايينش هنا الشيرات، جايين طوال، شغل جايين ملاح. الاناقة عنوانها بوتيك اصفهان. شكرا اختي، الله يحفظك. donc الشيرات، شفتوا لي هذا الموديل وما من تحت نزيد شوفي شويه. شوفوا لي هنا لتحت ثاني الشيرات، راهم دايرين الحلة هذيك دايرين فيها العقيدات. شوفوا الحلة هذه ثاني دايرين فيها العقيدات. donc هذه الحبة التالية الشيرات، la taille راهي باغية L XL، ça y est، تلبس وحده 42 44. الحبة التالية هذه اللي راهي لابستها L XL، تلبس وحده 42 44. هذا الموديل جاي rythme، هذاك شغل هادو les modèles شيرات يساعدوا، قلت لكم بزاف، هادوك تاع اللي يجوا عندهم الضياف في الدار. كاين اللي ما تبغيش دير حاجة تاع ترك، donc ديري حاجة تاع المغرب. المهم كل وحده وقوسطوها وكل وحده و le goût تاعها وش يبغي خاطرها. جلابه سواق المعلم taille كبيرة اختي؟ كاين واحد الجلابات جدد راهم كاينين، دوك نزيدو نديروهم لكم في ال live. لما قدنيش الحال نديرهم لكم في live واحد اخر. les prix شيرات في ال privé، الله يحفظكم. اللي عجبها اي موديل دير له capture تبعت في ال privé، رانا متواجدين باش نجاوبوا على les messages تاعكم خواتاتنا. كون درتي هذاك اللي باقية فيه حبه ما دخلتي في هذا. هذا عندنا فيه les couleurs، les couleurs اللي هم داخل شفتيهم؟ خرجي منهم كاع. بصح des fois عباك كي نبيعو ما نعاودوش نخرجو. الشيرات. اللي داو علينا العام اللي فات البدعية تاع المغرب، normalement راه على بالهم la qualité اللي خدمناها كيفاش دايره. كاين هذا الموديل الشيرات، شوفوا جاي شغل imprimé وفيه هذيك السفيفه rythme خفيفة وهذيك الطرزه ثاني خفيفه، جاية rythme. les tailles يجو من 1 حتى ل 4، والموديل ما يشربش الشيرات. شاولا كان غير نصيحة ننصحكم بها في الغسله تاع الشيرات، ماشي تحكموه تعصروه تجيفوه مسكين ومن بعد تقولوا شرب. انتي في الغسله شغل خليه هكا ونشريه، surtout هذيك الغسله الاولى، ومن بعد عليك بالامان. même تلبسيه تحسيه هكا بلي شوية تزير، بصح une fois تعاودي تلبسيه ولا تحديه يعاود يطلق يولي لك كيما كان. c'est-à-dire les modèles هادو ما يشربوش تاع المغرب، حاجة في ال premier choix و qualité. راه disponible الشيلات هاد la couleur جاية في الموطارد. اختي الله يخليك قيساش تحلو، راجلي راه جاي عندكم. واحد شوية اختي، واحد 10 دقائق هكا ونحل. كلامك حلو احسن وهيبه، الله يحفظك اختي، شكرا بارك الله فيك. نبيلة هضرتك تقتلني، تهبل وحلوه كيفك، يسلمك الله يحفظك اختي ثاني بارك الله فيك. شوفوا لي الشيلات، راها ثاني كاينه هاد la couleur un bleu ciel. شوفوا شحال شباب، شوفوا la couleur، هادو les couleurs الضاويين. انا نبغي حاجة كلير. يسمعني نهضر هكا يقول صواحي كاع كلير، انا طاح عندي صوالح foncé بصح يغيروني les couleurs. شوفوا الشيلات، كاين ثاني هذا الموف، هذا موف ياك؟ لا، هذا bleu roi. لا، واش من bleu roi؟ bleu nuit. ماشي ما bleu nuit شيرات ما موف. شوفوا هاد la couleur جاية مخلطه، جاية له له. وكاين ثاني هذا هكا يقول vert eau. vert d'eau هذا، والله ما على بالي. صاي الشيرات عييت، على بالكم انا اليوم شغل كملني، راني جاية ندير لكم live. المهم les couleurs لكم تشوفوا فيهم، هادو هما اللي راهم عندنا كي شيغ. ما ندخلش نشوف نتلاقى كاش موديل كي راهم دروك شايفات. شيرات les tailles من 1 حتى ل 4، ال 4 تلبس حتى ل 2 3 XL. ça y est شيرات، هو الموديل قلت لكم ما يشربش عليكم بالامان. هذا كتانه بارد وخفيف، surtout الولايات تاع الصحراء اللي عندهم الحمان بزاف. donc هذا موديل شيرات تستغلوه تستغلوه تستغلوه. ça y est راه disponible هادو les couleurs اللي ورينا لكم، و les tailles قلت لكم يجوا من 1 حتى ل 4. دوك نزيدو ندير لكم موديل واحد اخر. راني جيت وبارطاجيت لكم، نروح نلمهم خير ما يهربوا. اكدي لي عليها، اكدي لي، جري جري. كاين توصيل للخارج؟ لا اختي، حاليا راه التوصيل غير هنا في البلاد. يا ودي حنا هنا في البلاد وكاينين واحد les clientes ما راناش سالكين معاهم، دير لك la commande ومن بعد ما تروحش ترفدها وتبقاي تعيطي لها وتعاودي ودير لك ال retour. المهم الله يهديهم هاد العباد وصافي. روحي مليح حكمي بلاصة. اللي قالت لي راجلها راه جاي، كي يجي عيطي لي ولا قول لها يطبطب لنا فريدو باش نعرف. والله الشيرات لا راهم يهبلونا، كاين اللي ما عندهاش كلمه، كاين اللي تبغي تزعق تبغي تتبهلل، كاين اللي تكوموندي من عند كاع les boutiques ومن بعد غير طول العمر اللي غادي تجي تدي لها صوالح هذه لا دات. ربي يوفقك ويعطيك على حسب قلبك ان شاء الله يا ربي. انا وانتم الشيرات راه كاين ثاني هذا الموديل ال satiné كما راكم تشوفوا فيه، يجي ثاني رايح كي شغل في ال large، ما يجيش sur taille، surtout ما يجيش sur taille. الخدمة اللي فيه شوفوا الشيرات جاية rythme، هذا ماشي داير لها عقيدات بصح شاوله ال tissu تاعه جاي صيفي، جاي كي شغل satiné، ال tissu تاعه جاي satiné. disponible فيه الشيرات هذا ال jaune، شوفوا شحال شابه la couleur راها باقية فيه. هذا ال jaune شيرات، وراها باقية هاد اللي جاية un beige ولا blanc cassé، هادي beige، beige شيرات بال orange. les couleurs تاع الصيف l'essentiel، les couleurs شابين. هذا تبردي فيه اختي، هذا تاع نهار العيد. وهذا ال rose دايرة، علاش كنتينا كيما هادي؟ parce que تشبه لها. لا على الاخر ما يشبهولهاش، شغل الاخرين dessin تاعهم يتبدل، شغل هادي كيما هادي، فهمتي؟ يا وا c'est vrai، هذا راني نتبع شيرات. وكاين هاد ال rose، المهم ال tissu تاعهم حنين حنين حنين، تبغي غير تمشي فيه هكا جاي شباب ويرجف غير وحده كيما راكم تشوفوا. ما رانا دايرين فيلتر ما حتى حاجة، الموديل راه قدام عينيكم. شي سيري لي هادو يا فيها جيوبه، شيرات فيها جيوبه يا درا. زيدي سيري وحده من هادي. لا لا كاين هادي، شوفي الموف. وينها؟ شوفي الموف. c'est bon؟ هادي. شيرات، هذا ال live تاع اليوم تما قولوا درناه لكم مراكشيات وبدعيات، نموت عليهم. الله يحفظك غزلان، شكرا عمري، الله يحفظك. حنين كيما انت، حي عليا اليوم انا قلتش. شيرات كاين تاني هذا الموديل، شوفوا لي شحال شباب، شوفوا لي la couleur هاد الموف ميلكا كي دايرة، يا la couleur شيرات. جاية فيه هاد الخدمة هنايا ب les fleurs. باقية هاد الحبة التاليه. اش لداخل؟ شوفوا شيرات، هذه راهي تبان لي الحبة التاليه، ما نعرف لا كاينه واحدة اخرى لداخل ولا لا، parce que رانا ما راناش نلقوا نحطوا السلعه، الحمد لله. donc رانا نديرو غير حبه حبه، و les tailles و les couleurs اللي باقيين رانا نديروهم لكم في رانا نديرو. لا عطيني هذا تشوفي تاع شوفي ردي لهم هذا وزيد ديري هذا ال grenat. شوفوا الشيرات هذا تاع الخامسة، راه عندنا فيه هاد زوج تاع les couleurs، كاين البوردو كاين le vert. شفتوه لي، كاين البوردو وكاين ال vert، وكاين هذا راه باقيت لنا فيه الحبة التالية. هذا يلبس لي وحده تكون 40 42، هذا la taille 1. هذا ثاني فيه خدمة شابه. شوف الشيرات عند الصدر، وراه كاين هذا الشيرات، هذا normalement عندنا فيه les couleurs، غير انا هذا شجابدين صاي. غادي نعاودو نديروه لكم الخطرة الجاية ان شاء الله، parce que les clients راهم برا عند الباب، ما جايش نخليهم يبقاو يقارعوا. donc تهلاو لي في روحتكم، اللي عجبتها اي حاجة ديرلها capture وتبعت لنا. والحانوت ما راهنا نحلو كل يوم من هذيك 10:30 حتى ل4، ونعاودو نحلو من مور التراويح. donc مرحبا بكم كاع خواتاتنا، وقارعونا على الجديد ثاني ان شاء الله. بسلامه.